تيار داخل النهضة بقية الحركات الإسلامية في حاجة إليه. هو تيار يتحدث من قلبه، يتحدث ما يؤمن به، ولا يبالي لحد بعيد بالعواقب. وهذا الأمر يعني تسبب له في مشاكل كثيرة داخل الحركة الإسلامية في تونس. أنا أعتقد أنه عندما نقارن تجربة الحركة الإسلامية في تونس مع نظرتها في مصر نجد فوارق كثيرة جدا، ليس فقط فيما يتعلق بالسياق المصري والسياق التونسي. طبعا هناك فرق كبير جدا. نحن في مصر للأسف الشديد لم نحظى بنخبة ليبرالية علمانية معتدلة نوعا ما كما الحال في تونس. نحن في مصر جاءتنا نخبة ليبرالية علمانية كما يقولون تشوف العمى ولا تشوف الإسلاميين. هذه مشكلة حقيقية مع كل ما يتعلق بمن يتبنى أجندة إسلامية. أيضا لدينا في مصر أنا ما أسميه الكانسر، بوليتيكال كانسر صراحة، والعسكر الذي يعني يحكم أو يتحكم في الدولة والمجتمع وفي الشعب وفي الموارد منذ عام 52 حتى الآن. هذا الأمر ليس موجود في الحالة التونسية. نحن إزاء ما يطلق عليه في العلوم السياسية بروفيشنال آرمي أو جيش احترافي في تونس، لا يطمع في السياسة ولا يطمع في الاقتصاد كما الحال في مصر. وبالتالي الوضع في مصر مختلف عن تونس من ناحية السياق، لكن أيضا من ناحية المستوى الفكري والمستوى التنظيري بين الإخوان في مصر وبين النهضة في تونس. الحركة الإسلامية في مصر تعاني فقرا شديدا في الأفكار. عندما قمت بكتابة أول كتاب عن الإخوان المسلمين في مصر سميته الإخوان المسلمون في مصر شيخوخة تصارع الزمن، وكنت أقصد شيخوخة فكرية. الجماعة لا تشجع على إنتاج أفكار، وعندما أقول أفكار لا أقصد على الإطلاق أفكار تنظيمية متعلقة بالتنظيم وبالحشد وبالتعبئة، أقصد أفكار متعلقة بالاشتباك مع القضايا التي تهم المجتمع المصري. على سبيل المثال مثلا مسألة العلاقة بين مفهوم الدولة الوطنية ومفهوم الأمة على سبيل المثال، مسألة الدولة المدنية على سبيل المثال أو الدولة الإسلامية. الجماعة منذ نشأتها حتى الآن ليس هناك تراث فكري لجماعة الإخوان المسلمين، هناك تراث تنظيمي لجماعة الإخوان المسلمين. هذه المسألة حسمت لحد بعيد في حالة تونس فقط، يعني 20 ثانية حاضر. عندما ننظر للتراث الفكري لجماعة النهضة وحركة النهضة هناك تراث فكري وتنظيري يعني قام به بالأساس الشيخ راشد الغنوشي منذ الثمانينات وحتى الآن. يعني له كتابات كثيرة جدا تقوم بالاشتباك مع القضايا التي تهم المجتمع التونسي. الحالة في مصر على العكس من ذلك تماما يعني. وبالتالي الوضع مختلف تماما. من الصعب أن نقارن بين الحالين، حالة الحركة الإخوانية في مصر وحالة النهضة في تونس. أعتقد هذا هو السبب الرئيسي في عدم تعاطي الإخوان بنفس القدرة والكفاءة مع الثورة المصرية كما هي الحال في حالة تونس. شكرا. أرجو أن لا يفهم من تعليق ابني وأخي الدكتور الكريم بأن الحركة الإسلامية في تونس قد نجحت. إن شاء الله دعنا نتفائل يعني نجاح نسبي يعني. لا تتحدث عن نجاح حتى تدخل الرجلان الجنة ولا تبقى واحدة خارجها. ولذلك رجائي أن لا يصيبنا اليأس الشديد أو الغرور العميق، ونحن ندرك بأن عملنا كالذي يمشي على بيض النمل، ولا أدق من بيض النمل. نمشي بحذر شديد، لنا أخطاء كثيرة نحن نثرب فيها على أنفسنا، لكن الذي يبلسم جراحنا أننا ننحت عن غير مثال. من سبقنا لينحت لنا مثالا نتبعه فيه؟ لا أحد. نحن اضطررنا أن ننحت عن غير مثال. إذا كنت تنحت عن غير مثال وتخطئ فلك الحق في أن تخطئ. ولذلك أقول الحركة في تونس اليوم هي رهينة صعوبات سياسية كبيرة لا نتحكم فيها. البرلمان الذي أفرزه الانتخاب الأخير هو برلمان فسيفساء، ليس فيه قوة قوية تستطيع أن تسير الحياة السياسية. تعلمون أن الأنظمة البرلمانية التي تبنينا شكلا منها لا تقوم إلا بحزب قوي يقود. عندكم هنا إما حزب الحمير أو حزب الفيلة، ولا بد أن يكون أحدهما صاحب الأغلبية. نحن لدينا عدة أحزاب
فأخذنا 54 كرسيا، والآخر أخذ 37 والآخر 17 من 217، ولذلك تفرق القرار. واليوم نحن بصدد السعي لتشكيل حكومة يعجز المكلف بذلك عن إنجازها ويطلب التأخير لرابع مرة، وهذا يشكل أزمة. الأزمة الثانية القائمة عندنا أزمة اجتماعية، لأن المجتمع انحلت عراه بالثورة، وتصور الذين لا يفهمون بأن الثورة تقتضي أن نثور على العمل، وأن نثور على الإدارة، وأن نثور على العرف، وأن نثور على الأستاذ، وأن نلغي ذلك الترتيب الهيكلي الموجود في كل مجتمع حتى يسير المجتمع. فنحن نحتاج إلى وقت لإرجاع هذه الهيكلية ولإرجاع قيمة العمل واحترام العمل والإنجاز، فضلا عن ما يحيط بنا من شرقنا وغربنا وجنوبنا وشمالنا من إشكالات، بعضها عسكري الآن وبعضها سياسي فيه عدم فيه عدم استقرار، وهذا كله من شأنه أن يربك العمل. لكن نسأل الله تعالى أن يعيننا إذا حافظنا على استشارة أصحاب الرأي من أمثالكم، وعلى السماع لرأيهم، وعلى الدعاء الصالح للعاملين. محاضرة كاملة عن الحالة التونسية والتجربة التونسية، أيضا مع فضيلة الشيخ عبد الفتاح نور. دكتور خليل، أنا طبعا الأسئلة اللي أنا هسألها مش أنا اللي بسألها، لا تعبر عن وجهة نظري أنا الشخصية، لكن هي أسئلة الحضور والجمهور. فالسؤال للدكتور خليل، يعني ارحمونا أنتم كباحثين. حاضر. قاعدين في مراكز بحثية، طبعا بلخص مجموعة من الأسئلة مع بعض يعني. بتجلدوا طيار زي طيار الإخوان المسلمين، لا أنتم عاجبكم المنهج المتدرج على مدار 80 سنة من العمل والكفاح والنضال والنزول في الشوارع وإحداث حالة التغيير اللي هي أدت ل 25 يناير، ولا أنتم عاجبكم إن هم خاضوا تجربة الحكم في الوقت اللي كتير من القوى الثورية تراجعت وما حطت ايديها في ايد الاخوان، لان البديل كان احمد شفيق يعني. فهم لم يتركوا الساحه وكملوا وقدموا اول رئيس مدني منتخب واول رئيس شهيد. وبعدين يا دكتور يعني مش عارف يعني انا نفسي يعني نجاوب يعني ولا يعني ناخد كده سؤال؟ يعني حضرتك تعلق على الكلام ناخد كده سؤال ولا سؤال واحد؟ ناخد كده سؤال ولا سؤال واحد بس؟ هو سؤال كذا مجموعه تساؤلات في بعض يعني. لماذا جلد الذات؟ والجلد الذات من اجل الاصلاح امر مهم، يعني احنا مش هنقعد نتكلم عن المزايا ونترك المشاكل. يعني اولا نحن كباحثين وظيفتنا الرئيسيه هي الوصف والتفسير والتحليل. يعني احنا بنقوم كما يقوم الطبيب بعمليه جراحيه للحاله التي يقوم بدراستها، وبالتالي قدر الامكان نحن انا لست جزء من الحركه الاسلاميه، يعني لا ادعي ذلك. انا ناصح امين لكل القوى السياسيه المصريه سواء كانوا اسلاميين او ليبراليين. انا من الذين يؤمنوا بان مصر لن تقوم بدون وجود لحمه وطنيه وقبول بالاختلاف الطبيعي جدا. نحن مختلفين، المشكله لدينا في مصر قد يكون العالم العربي بعضنا ينكر الاختلاف ويصر على ان يكون الجميع في قالب واحد، رغم انه اصل الفكره الليبراليه هو التعدديه والتعايش في ظل هذه التعدديه. فيما يتعلق بمساله انه نقد الاخوان المسلمين، يعني النقد بيكون هدفه الرئيسي هو من اجل الاصلاح والتغيير، وليس فقط من اجل التدمير او من اجل يعني عدم الرغبه في وجود الاخوان المسلمين في الساحه السياسيه. بالعكس، يعني انا مش عايز طبعا احاول الموضوع بشكل شخصي، لكن بشكل عام لو هنخش في التفاصيل انا اعتقد انه كان من المبكر جدا على جماعه الاخوان المسلمين ان تاخذ قرار دخول الانتخابات الرئاسيه في 2012 لاسباب كثيره جدا. وهذا الامر ليس فقط مجرد استنتاج، هو يعكس انقسام داخل الحركه يشهد عليه كثير من ابناء الحركه والذين قمت بعمل مقابلات معهم خلال الأعوام الماضيه. كان هناك انقسام حول طبعا يعني ايضا بالاضافه الى ان الجماعه على نفسها اعلنت في 3 فبراير قبل سقوط مبارك باسبوع انها لن تقوم بخوض انتخابات الرئاسه، لكنه ساقول الامر تغير والظروف تغيرت والامر استدعى ان يكون هناك تفكير اخر. لم تكن الجماعه على الاطلاق في موقع يؤهلها للدخول في هذا
المحك التاريخي أولا أن الجماعة ظلت إلى حد بعيد خلال 50 عام تم إقصائها تماما من العمل التقني المتعلق بإدارة الدولة. الإخوان كانوا يعملون كمواطنين من الدرجة الثانية. لم يكن هناك وكيل وزارة من الإخوان المسلمين، لم يكن هناك رئيس جامعة من الإخوان المسلمين، حتى في الانتخابات المحلية كان هناك إقصاء للإخوان المسلمين. وبالتالي الخبرة الإدارية في إدارة الدولة المصرية، نتكلم عن دولة من 100 مليون محتاجة قدرات وإمكانيات وخبرات كبيرة جدا لم تكن متوفرة ليس فقط في الإخوان المسلمين بالأساس، فكل القوى السياسية التي لم تشارك في الحكم. يعني نحن في مصر كان هناك احتكار للعمل السياسي من قبل حزب واحد، حزب الوطن الديمقراطي. فعندما سقط هذا الحزب أصبح هناك فراغ مخيف في مصر. من الصعب أن تقوم حركة وإن صدقت النوايا ببل هذا الفراغ. دي نمرة واحد. نمرة اثنين، كما قلت الجماعة تتبع منهجا إصلاحيا تدريجيا، وهذا أمر محمود. وهذا الأمر اختطاه حسن البنا للجماعة منذ 80 عاما. أنت في بيئة ثورية تطالب، يعني الشيخ عبد الفتاح محمود تحدث قبل قليل، إذا تعرضت للحكم أنت مسؤول عن حبات الدواء التي يطالب بها امرأة في أقصى أقاصي الصعيد أو في مرسى مطروح أو في سيناء. هذا الأمر أمر جلل. طيب مش عايز أخش في تفاصيل بقى الملابسات وكيف تمت إدارة عملية الانتخابات وكيف تم الوصول إلى الرئاسة، كل هذه المسائل. نتكلم عن دولة عميقة كانت حتى وقت قريب طرف الإخوان المسلمين عدو. أنت في حاجة لتطبيع نفسي مع هذه الدولة العميقة. أنت في حاجة إلى استراتيجية تقوم بعملية تفكيك تدريجي لهذه الدولة العميقة التي قامت بابتلاعك كجماعة وابتلعت الثورة المصرية في النهاية. وبالتالي يعني أنا فقط يعني الأخ أو الأخت التي سأل السؤال، يعني أنا لا أبتغي الجلد لمجرد الجلد. نحن نتكلم عن أخطاء وقعت، وليس هناك خروج من الأزمة الحالية دون الاعتراف بهذه الأخطاء. الجماعة الآن تعاني والثورة تعاني ومصر تعاني بسبب، طبعا هذا لا يعني على الإطلاق أن ترفع المسؤولية عن المتآمرين على الثورة المصرية. أنا لا أتحدث عن هذا الموضوع. هذا الموضوع هو ثابت. هناك مؤامرة وثورة مضادة مدعومة إقليميا ودوليا كانت تقوم بعمل جبار أثناء وجود الرئيس مرسي في السلطة، وكان لدينا معلومات هذه المعلومات تم نشرها وتحدثنا عنها. يا جماعة هناك أمر يدبر في الخفاء للثورة المصرية، وفي القلب منه جماعة الإخوان المسلمين، ولم يتخذ أي رد فعل وقف هذا الموضوع. فاحنا محتاجين يكون عندنا قدر من التوازن في التحليل. الجماعة لديها أخطاء، هذه الأخطاء لا تعني أن ليس هناك متآمرين وليس هناك من يقومون بمحاولة إعاقة عمل الجماعة والانقلاب على الثورة المصرية. أشكرك. السؤال الشيخ عبد الفتاح مورو، احنا سننهي النقاش بعد إجابة الشيخ عشان صلاة الظهر، لكن هذا لا يعني أن النقاش ممتد والحديث ممتد. الضيوف موجودين معنا في المؤتمر، بإمكانك توجيه سؤال مباشر ليه مباشرة بعد انتهاء المحاضرة. الشيخ عبد الفتاح، هناك أحلام وأصوات تتهم حركة النهضة في تونس أنها تحولت الإسلامية إلى العلمانية وتخلت عن الثوابت، فهو قول في ذلك. نعيد السؤال؟ نعم أنا فهمت. أجيب الآن؟ نعم. أيوة، شكرا. على كل حال، الذي سأل والذين يسألون وعديد هم وكثيرون الذين يسألون عن تحول حركة النهضة من حركة إسلامية إلى حركة علمانية، أسألهم أن يحددوا مفهوم العلمانية مفهوم العلمانية ومفهوم الإسلامية والحد الفاصل بينهما. نحن لم نفصل الدين عن الحياة. الذي طلبناه أن نفصل كلية الطب عن كلية الهندسة. قلنا الطبيب مكلف بمهمة هي غير مهمة المهندس، فهناك تخصص لدى المهندس ليس موجودا عند الطبيب. إذا أردتم أن نخلط الأمور انطلاقا من كون الإسلام يشتغل بالدين كما يشتغل بالحياة، وأن له حلولا لمشاكل الحياة، وأردتم أن ننطلق من هذه القاعدة المسلمة التي نؤمن بها جميعا لنخلط الأمور ونجعل من الطبيب شيخا ومن الشيخ مهندسا ومن المهندس دجالا، فنحن نخلط الحياة. الذي قلناه في بلدنا هو ما قاله إسلاميون قبلنا في المغرب، قاله إسلاميون قبلنا في الجزائر، قاله إسلاميون قبلنا في السودان،
قاله إسلاميون قبلنا وبعدنا في تركيا، من كون هناك تخصصا يسمى السياسة، والسياسة هي علم وفن، علم يتعلم وفن يقوم على موهبة، ونحتاج إلى علم نتعلمه وإلى فن ننميه في أنفسنا لنباشر الأمر السياسي بالأساليب السياسية. عندما يقتضي الأمر أن نبني كلية في جنوب البلاد، من نسأل؟ شيخ الإسلام؟ ما نسأل وزير التنمية، وزير الزراعة، وزير المواصلات، مدير شركة الطيران، نسألهم عن ذلك. هذا الذي قلناه. إذن لا تحمل الأمر أكثر ما يتحمل. إن كان السؤال الاستفساري فقد بينت، إن كان السؤال الاحتجاجي فشكرا على الاحتجاج، وإن كان السؤال للجدل فلست مستعدا لذلك.